انه انا جاي على تركيا، فهي فترة نزاهة لي، فالمفروض مفروض ارجع لكم. بس حتى لو ما نزلت فيديوهات راح احاول انزل هون بتركيا، بس المفروض اذا رجعت ارجع قوي، المفروض مفروض. المهم ليش غايب؟ لانه انا مع اهلي، يعني المفروض جيت على تركيا خلاص يا زلمه خلاص. اليوم طالع كل العيلة الكريمة، مشوار جميل. اليوم طلعة عائلية يا بوي. أول شخص معنا في لولو أنا حبت، طلعي لولو، طلعي لولو أنا حبت، خايفة خايفة. في ورانا روسيا يا جماعة، بس ما عليكم. مهم خليكم معنا. جوا أشوف شكلك اليوم جاهزة ومزبطة. إيش بقاله محمد؟ ليش ما بدك تصوري معه؟ ما بتحبي، ما خالو محمد. ايش عمل للبنت؟ ايش عمل للبنت انت؟ خلاص بتعرفي ايش عمل. منافسة حامية. ايش ايش لحظة صغير، مقطع صغير طلع هون. Do ba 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 do do ba do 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 a boo ba do ba do boo boo ba do. عايز تقول مي زمزم يا اخي. صح انت خير كمان حطوا مي زمزم يا سيدي. مي زمزم مظبوط مو مي. جماعة أنا بلحظة كثير حلوة سحلتني بعد زمان كثير، وأخيرا يا بوي فتحت الكبيتة.